لا شيء جميل جدا، لكن مثل على عيونك ويا ريت توصل بزياده. الاخلاص والوفاء، المواقف، الاخلاق، الاخلاق اهم بكتير. بغيابك عني بشتخلك يا حب الوحيد، قلبي على طول بيندهلك لو كنت بعيد. انت اللي بيحب حد ده بيدي نفسه وهو ما يزعلش لو ما خدش حاجه، ان هو من قلبي لقلبك قول له وحشني قريب نتقابل. انا عارف ان انت بتنسى لكن بنسى كل الادب. بيحب حب حقيقي، ولكن اللي بيتحب، اللي بيتحب لو هو ما قدرش ان في حد بيهتم بيه قوي كده وكان معاه صريح وواضح، هو بيخسر الماس، بيخسر الذهب، بيخسر حاجه ثمينه غاليه. الاهتمام ده غالي، الاهتمام ده غالي. واقف وحدتي كده يعرف ان الاهتمام ده شيء غالي جدا. كذلك الحب المضحي اللي هو، ولكن الحب رايح جاي عشان نتفق، الحب ما هوش مضحي قوي بس يعني. مشكله ان احنا مجتمعات يعني بتؤمن شويه بالخرافه، بتؤمن هي خيالات شعريه، خيالات شعريه يعني. مثلا ميه بتطلع ما بين الصوابع، ده خيالات شعريه، خيالات، خيالات شعريه، خيالات شعريه يعني. زي شكسبير كده بيقول لك ايه الساحرات وبتاع، انت عايز تصدق ان ده حقيقي فانت بتنتهك القوانين الفيزيائيه والقوانين الطبيعيه. وعندنا نيوتن، ما هو نيوتن كان يهودي لكن اكتشف حاجات، واكتشف مثلا قانون القصور الذاتي، اكتشف قانون الجاذبيه، قانون الحركه. دي قوانين طبيعيه، سميها طبيعيه، الهيه، زي ما انت عايز. الدكتور احمد زويل كان شخصيه متدينه جدا حسب دينه، فالدين ما هوش مشكله. انا عايز اقول ولكن المشكلة هي المسلمات والعقل بتاعك بيؤمن بإيه، ده اللي تحاول تدور عليه. عندنا مجدي يعقوب، الدكتور مجدي يعقوب شخصية، مش عشان هو دينه كذا دكتور مجدي يعقوب، لكن عشان هو آمن بالعلم وآمن بالإنسانية، الإنسانية الأخلاق. قلنا الحب عايز أخلاق. أما إن أنت تؤمن بالخرافة وتؤمن إن أنت معاك الحق المطلق، دي قلة أخلاق، ودي اللي بيصاب فيها مجتمعنا. التكامل، استاذ كافري بيقول التكامل هو ان انت تتكامل مع الاخر، يعني تضيف الاخر والاخر يضيف لك. اما التفاضل فكل واحد عمال يقول لك انا احسن منك، في سيخي انا شربات وسيخك مربى. سلام مخصوص جدا وموجه كالعادة، ما تنسى واسمي بيشرع، عارف ان انت بتنسى لكن بنسى كل الادب. بتاه انا باصلي ولا يمني ست اصلي، بيطلعوا لي الله بادب واخلاقي عايش في حاصل. انا طبعا بحبك موت، ولكن برضه ليا شروط. شروط ايه؟ وانا داخله كلها حبيه، ده ايه الصوت اللي انا فيه ده؟ انا يا جبروت بقى بيطلع خلاص صوته. اللي لكم عندنا احنا عملناه، واللي لينا عندكم مش عايزين. عايزك ايوه تكوني في الوريد. طب هو مالهاش وقت نخلص ولا ايه؟ الدم وتبقي في عقلنا هم، وتبقي ورد جوه القلب غير يشوف ويتأثر ولا يشم. دي عاملها ازاي ان شاء الله؟ يبقوا طلعوا لي الله. يا بدك ما تنسى واسمي بيشرع، عايزك تفهميني لو كلامي طلي من رجلي تحت امرك. حاضر. عايز نمشي في الكلام عينيا يجرى اخوان غير. اللي لكم عندنا احنا عملناه، واللي لينا عندكم مش عايزين. مش عايز فيك حاجه ثانيه على الاوضه؟ وانا جيت اعدي فوق صراط رمشك ولا خد. ايه كل الطلبات دي؟ مش عايز تروح عليا موتزاريلا بالمره؟ بقول لك ايه شو جرح حياتي؟ غيابك عني بيشتخلك يا حبي الوحيد، قلبي على طول بيندهلك لو كنت بعيد. قالوا لح انسى اللي ضحاله وقف وياه وصحاله، مشاعر كانوا بيموتوا عرفتوا زي اللي لكم عندنا احنا عملناه، واللي لينا عندكم مش عايزين. يا جبروت بقى بيطلع خلاص صوته حبينا يا جاي يا اخونا، قربنا يا غرابونا، قلبي واتجرب وهيمشي دي بشروط يا ناس. ما كل يوم بيعدي واشوفك فيه بتكبر، بتفاجئ ان سمعتي بتظهر فيك اكتر واكتر، ابتسامتي دي
دي جي ضحكتي والمشي وحتى تكشرتي حتى نومتك رجلي فوق رجلي دي نسخة من نومتي قبل وجودك الدنيا ما كانتش فارقة معاها حبينا يا جاهولة ضربنا ضربونا وعبير ويما طلعوا لي لا بدك ما تنسى واسمي بيشرب مثل على عيونك ويا ريت تتوسى وبزيادة دي جي انت قلت لي انها حلوة يعني؟ ساعات ازاي يعني؟ يعني لما بتسمع كلام وتبقى على كده تبقى حلو انما لما بتتجنن وتبقى تبقى ناشفة تبقى زي الله ماشي لكل عاشق وقال لنا كلام كتير يا عيني على عشرة بعد سنين ولكل طير مرساه وقالوا لكم كتير يا عيني رجعنا لجروحي وعبير ويما لدي ما يكفي من الذكريات لأشرب قهوتي وحدي في مقهى يظنه الجميع فارغا لكنه يعج بالغائبين اقسم بالله انا ابن وصول ولا فارق معايا اللي باعوني وبكره الايام هتلف وهيتمنوا يقابلوني وبعدين هنا هو انت مفيش حد بيسال عليك لا بطلوا يسالوا عشان انا اول ما بطلت اسال مره نسيوني مش يسالوا بس خلاص عودت الحمد لله كله بيعدي ايوه انا ابن ناس بس الزمن علمه انا هو لو فكر يتكبر عليا بطل اتنفسه انا عالي زي الهرم انا اسمي نار على العالم انا حبيني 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 جريحوني عالي زي الهرم انا اسمي نار على العالم كاريزما لما حضرت سببت ليكم ألم دي جي سلامتك حلوة ممكن تصير نصيبي ما بدي اشوف حدا ولا بدي يعجبني حدا ولا بدي احطك في وسط قلبي واخبيك وخاف عليك من الناس وزماني ايش يخليني احب حدا غيرك لو تطلب روحي والله لم طيب انت حبيبي وما اريد بعدك ثاني دي جي يا ابو عبير ويماش الحقيقة انا اكتشفت ان انا يعني صوتي حلو اكتشفت ده ووسعتكم ان انا هغني يعني هغني النهاردة ما كانش كل يوم النهاردة عشان خاطركم الحقيقة قريب نتقابل انا بحبه ونفسي اقابله بس امتى انا مش ناسيك انت اوعى انت اللي تنسى يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي بمنتهى البساطة عارف انت قد ايه انا بحبك يا حبيبي يا حبيبي مثل على عيونك ويا ريت تتوصوا بزيادة يا حبيبي انت عارف انت عارف قد ايه انا بحبك يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي وصل لي سلام مخصوص جدا وموجه كالعاده انت حقابلك بقى ولو هتنسى انا عارفك نساي اوعى تنسى في المعاد انت ايه بس ان قلبي لقلبك قول له وحشني قريب نتقابل انا عارف ان انت بتنسى لكن تنسى في كل ولاده تقول لي عليه مش انا اللي بنسى يا حبيبي انت عارف الشوق وبدوهات شوق الكبرياء ولهفه ال صوتي حلو قوي ولا بفكر بغنيش بعد كده تاني عشان الناس ما تحسبنيش اقسم بالله انا ابن وصول ولا فارق معايا اللي باعوني بس بقى كده عايزين نقابل يا حبيبي لا نحب مين حبيبي تبس معايا صراحه ده عسل الكل و يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي وبكره الايام هتلف وهيتمنوا يقابلوني ايوه انا ابن ناس بس الزمن علمه فضينا السيرة ودشدشنا رخرس كل ولا عطشنا مرفع تدخل عندنا تاني لو حتى هتيجي معلشنا حبيبي حبيبي اللي هو لو فكر يتكبر عليا بطل اتنفسه انا عالي زي الهرم انت ليه محسسني انك صاحب الافضل علي واني لاش حب منك انا اسمي نار على عالم انا ضعيف مكسور ده كان غلبا قوي ومقبوض وصدق حبيبي حبيبي حبيبتي يا حبيبتي انت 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 علي زي الهرم انا اسمي نار على عالم كاريزما لما حضرت سببت ليكم ألم حبيبي يا حبيبي يا حبيبتي يا حبيبتي عيونك يا دوب كان حلم شامل ليك واسلم مرة واحدة عليك فضل علشان افكر فيك بجري ورايا مشغول انت يعني بخيل شوية فوق كده وبلاش لساني مش هتسلم من الأذية نفسه شوف ازاي بقاله لسان وعاش الدور سلم لي عليها سلمي على عيونك سلام متوصي عليه متوصي عليه وكل عشرة وصل لي سلام مخصوص جدا وموجه كالعادة وانه بوسة عليه على عيونك يا حبيبي وعلى قلبك الحنين
مصافة بروحي وحياني ورود الربيع من خوفي لحظات انساني عمري بضيع انت عيون بحبك بحبك قوي اوعى تنسى بقى قولي هنتقابل امتى عشان انا بحبك ومشتاق ليك يا حبيبي هدوح اجمل